انت رجال هلا انت؟ نفخ مو ظابطة على فكرة كثير، انت ما بعرف. لك عقبال ما انفخك نفخ يا رب، عقبال ما انفخك طيرك. شو هالحلكة، شو هالعلكة عم يا ابو طلال؟ لك عندك يا رب وحياة الله بنت رجال والله. انا وياك ناط. انت هلا رجال، انت رجال هلا عن جد انت رجال. okay اذا انا ماني مرة، اذا انا ماني انثى وابو طلال منه انثى، انت رجال؟ نانا نانا تعي على السناب افرجيك. وحياة ربك، وحياة ربك انا ما قلت لك من ساعة طلعت معك live قلت لك احلق شواربك، ما حلقتن. طيب سما نانا نانا نانا، طب ليه ليه ما بتحلق؟ على السناب، على السناب وافرجيكي رجال ولا ماني رجال، بس انا اخاف. واضح لك يا حبيب، يا واضح قديش انت رجال، وانا اصلا عشان هيك انجذبت انه انا اطلع معك، لانه انت رجال، انت رجال ابن رجال. احترمي ابو طلال دخل. انت لو انت زلمة يا ابن الجحده، لو انك زلمة يا ديوس، انت واحد ديوس، ولك انت لو انك زلمة بتطلعش على live. انا قلت لك هلا احلق احلق شواربك، ولك انا ابو طلال عن 100 زلمة مش زيك، وانت يا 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 جاي، انت واحد جاي، الله يكون بعونه، انت واحد جاي، انت واحد جاي. ما فيها، ما فيها اني عن 100 زلمة، عن 100 زلمة يا جاي، انت واحد جاي جاي. الله يهون عليك يا والله اعلم امك من وين يا فادي. انت الله يفرج عنك يا ابو طلال عن جد. والله جاي يا حبيبتي جاي. هذا منظر بتعديه رجال؟ هذا بتعدي هذا منظر رجال؟ هذا واحد جاي جاي. انت بتاكل من فوق ولا من تحت؟ طب ولك لما تحكي ابو طلال، ولك لما تحكي ابو طلال بتحط ايدك على راسك يا ابن الشرموطه. ادعوا له يا شباب. يلا يلعن ابوك ابو اللي هيك محتوى واحد ساقط. لك ابو طلال رجال على القليلة، ابو طلال، ابو طلال رجال على القليلة. ابو طلال الله يكون بعونك ابو طلال، انا ما الومك ابو طلال والله. لا له الفخر، لك له الفخر انه يكون مع متجوز هيك مرة. اسمعي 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 حبابة حبابة، هلا يمكن شفتي بقول لي تفي على وجهي، ولك انت زلمة؟ اي ولك لو انك زلمة بتقوليش تفي على وجهي. انثى يعني، بس اعطيتك شوية. تفو عليك وعلى اللي خلفك. انا تفو على البطن اللي حملك. يعني انت كيف تحكي هيك على حالك عن جد؟ هلا بصراحة كيف لك كيف تقول لي تفي على وجهي؟ غسان كيف؟ غسان صليبي، غسان تركا تركا غسان تركم. الله يكون بعونه ابو طلال غسان، الله يكون بعونه عن جد، يعني زلمة مجوز. طلع لي طلع لي ابن الاردن افرجيك، طلع لي هذا المكتوب ابن الاردن افرجيك كيف رجال، عشان تتعلم الرجولة منه. طلع لي اياه عشان تتعلم الرجولة منه يا جاي. تكرم عيونك، تكرم عيونك. كل اولاد فلسطين اولاد الاردن. طلع لي يا ابن الاردن عشان اعلمك كيف الرجولة تتعلمها من الاردنية والفلسطينيه. تكرم عيونك، تكرم عيونك. طلع لي اياه، طلع لي اياه. تكرم والله حط لنا ليك، طلع لي اياه ابن الاردن عشان تتعلم كيف الرجولة. فلسطين حط لي غنية. نزل. طلع لي طلع لي في واحد ابو شهم، ابو شهم بدي اخليهم يعلموك كيف الرجولة، ابو شهم وابن الاردن، طلع لي اياه عشان افرجيك كيف بدهم يعلموك شو هي الرجولة. ما هو زلم مثل شي. طب طلعهم طلعهم، كنك كنك زلمة، طلعهم عشان يعلموك كيف الرجولة الاولاد الفلسطينية والاردنيه. اي والله لا يحبلوك بعصاية هذول. تكرم تكرم اولاد فلسطين واولاد والله لا يحبلوك بعصاية، خلوك حامل بالشهر التاسع هذول. معلش معلش، ما عندي اي مشكلة يعني. انتم طلع لي طلع لي اياهم ابن الاردن وابو شهم وديمون، طلع لي اياهم عشان يفرجوك شو الرجولة يا ساقط. هذول اصحابتي يعني. طلعهم يلا طلعهم، مالك الله عليك يا ابو ضايف ضايف. طلع لي هيك ديمون، هاي ديمون وابن الاردن وابو شهم، طلع لي اياهم يعلموك شو الرجولة يا منيك. انت واحد واحد جي جي، لما بتحكي على الفلسطينية والاردنيه بتحط ايدك على راسك يا ساقط يا ساقط. يلا يلعن ابو البطن اللي حملك، يلعن ابو البطن اللي حملك. حط ايدك على راسك. شو؟ حط ايدك على راسك يا فادي. متجوز زلمة، الله يكون بعونه يعني عن جد. الله يكون ولك لسه اللي برجلي بتشرفك وبتشرف ابوك يا ابن القحبه. ولك لما تحكي على الاردنية 100 مرة بحكي لك تحكي على الاردني والفلسطيني، هذول تاج راس ابوك. ولا تاج راس ابوك. اخرس اخرس يا فادي. انا فلسطينية، انا فلسطينية واردنيه. اسمع ولا ولا جي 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 فلسطيني جي جي ما اسمه، ما تناديه فادي. روحوا ليك، روحوا ليك تعمل فتنة فتانه. ليك فلسطين خط احمر. والما حد قرب، لو سمحت لا حد يعمل فتنة احسن ما انزلكم. تمام؟ فلسطين خط احمر، عم تفهم؟ لا تجون تعملون فتنة، تمام؟ روحوا ليه، روحي، لا تجون تعملون فتنة. فتن عندي ما يلزم.